soyez bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la deuxième partie de notre cours l'électrostatique. Dans cette partie, on va traiter le vecteur champ électrostatique avec une application. Il a qu'un dit une charge ponctuelle, le point A de l'espace. On la charge qui. La charge, quand elle a le محيط ديالها, وكتكري ما يسمى d'un champ électrostatique. كتكري في كاع l'espace situé autour d'elle, sauf le point source, كتكري ما يسمى بواحد لو champ électrostatique اللي كنرمزوليه ب EM, يعني كتكري داك لو champ électrostatique في chaque point M في هاد l'espace هذا مثلا هنا في هاد لو point M غدير واحد التأثير بحيث إذا دخلت واحد لا شارج هنايا غتأثر عليها وغتابليكي عليها ان فورس. هذا ما يسمى بلو شون إلكتروستاتيك. هذا لو شون كريو بوان ان كيساوي 1 سير 4 بي إبسيلون 0 كي لا شارج ديفيزي بار R كاري. اش كنقصدو ب R؟ توجور لا ديستونس سيبارون لي بوان A و M R كاري fois toujours حيت هذا ان غروندور سكالير هذه ان غروندور فيكتوريال غنحتاجو توجور ان فيكتور انيتير اي. اذا هاد لا غولاسيون هادي كتعني ليا بانه في هاد لا شارج هادي كريات واحد لا فورس اللي هي كنعبروا عليها بان شون الكتروستاتيك في لو بوين ال، بحيث انه شاك شارج اللي غتدخل هنايا غتخضع ديك الساعه لواحد لا فورس هي لا فورس دو كولومب. غير هنايا ما كاينش هنا اون اوتر شارج كابرين، ولكن كاين تو سامبلومون انه عندي واحد لو شون الكتروستاتيك كريي بار لا شارج كا. دونك l'unité ديال هاد لو شون الكتروستاتيك هي نيوتن بار كولومب او لا الفولت بار متر. يعني l'unité ديالو هما يا اما الفولت بار متر يا اما نيوتن بار كولومب. اذا الى جاب الله كاين عندي بليزيور سورس ديال هاد لو شون الكتروستاتيك، يعني كان عندي ان بوين A و ان بوين B و ان بوين C اللي كيكريو دي شون. كان عندي هنا في لو بوين B عندي واحد لا شارج كي، وفي لو بوين C عندي واحد اون اوتر شارج كي. ديك الساعه لو شون ابليكي في لو بوين M d'après le principe de superposition هو لا somme ديال لي شون ابليكي بار A في لو بوين M بليس لا شون ابليكي بار B في لو بوين M بليس لو شون ابليكي بار C في لو بوين M وهكذا حتى إلا كانوا 1000 غادي ندير لا somme ديالهم كلهم. هذا هو ما يسمى لو برانسيب دو سوبربوزيسيون. إذا بويسك هذه العلاقة بسيطة غندوزو مباشرة لواحد لابليكاسيون. الآن في هاد لابليكاسيون اش غادي ناخدو؟ غناخدو واحد لو سيغمون، واحد القطعة غنسميوها A B. غناخدو واحد لو سيغمون، واحد القطعة A B. دونك هنا غنحط لو بوين A، هنا غنحط لو بوين B، و لو ميليو ديال هاد القطعة هادي غيكون هو هذا. دونك هنا غنحط ان بوين A وهنا ان بوين B، لو ميليو غنسميه او المنتصف غنسميه او، وغنرسم لا ميدياتريس الواسط ديال هاد القطع. لا ميدياتريس غنسميها هكا، وغادير هنايا واحد لاكس ديال لي زيكس، بحيث هنا لاكس او اكس. لا كيستيون هي انا عندي واحد لا شارج كا وهنا واحد لا شارج كا، هاد لي شارج غادي نعتبرهم عاوتاني ايدونتيك يعني بحال بحال. دونك عندي في هاد لا ميدياتريس لا كيستيون هي calculer le champ électrostatique créé par A ou B en tout point de la médiatrice AB. يعني إلا خديت واحد لو بوين M هنايا عطيني le champ électrostatique créé par A et B. إذا أولا لا ديستونس هنا اللي كتسيباري A و M غنسميوها عاوتاني R، و لا ديستونس لا ميم ديستونس حيت عندي هذا لا ميدياتريس، يعني بحال يكون عندي مثلث متساوي الساقين اللي كتسيباري ام و بي غادي تكون هي نيت ار. هنا فهاد لاكس دي زيكس غنحط هنا لو فيكتور اي، وهنا غنحط فيكتور انيتير اي ا، وهنا
un vecteur unitaire et B. Et donc, selon le principe de superposition, le champ appliqué sur le point M est égal au champ appliqué de la part de A sur le point M plus le champ appliqué de la part de B sur le point M. D'après la relation de le champ électrostatique, on a 1 sur 4 P epsilon 0 K CR carré fois IA. On a 1 sur 4P epsilon 0 K CR carré fois IB. Et donc, on peut factoriser 1 sur 4P fois K divisé par R carré. Donc, on a dit 1 sur 4P 1 sur 4P epsilon 0, toujours epsilon 0, il a permis d'éviter diviser la première partie, K divisé par R carré, factoriel et A plus et B. Et donc, on va dire le point M, on va dire le repère, on va dire M, X, Y. On va présenter au fait. Alhamdulillah. On va dire les vecteurs et A. كتشوفوا لو فيكتور اي ا هو هذا ثم لو فيكتور اي بي اللي هو هذا دونك هنايا غتكون عندي نفس لونغل تي تيتا دونك بوغ اي ا عندها نحن في الجهه ديال الكوس كي بوزيتيف ديما الا عندك ان تريونغل ان سيركل تريغونومتريك فهاد النص الايمن الكوس اللي بوزيتيف النص الايسر الكوسي اللي نيجاتيف دابا عندي غير النص الايمن يعني الكوسي اللي توجور بوزيتيف ولكن في النص العلوي السينيس اللي بوزيتيف في النص التحتاني السينيس اللي نيجاتيف اذا بوغ اي ا غتكون عندي كوس تيتا فوا اي ا وعندها سينيس اللي نيجاتيف موان سينيس تيتا فوا جي بوغ اي بي عندي كوس تيتا فوا اي عندها الكوس السين بجوج بوزيتيف لان نسيتي هنا كوس بوزيتيف والسين بوزيتيف بليس سينس تيتا فوا جي اذا كيبان ليا ببساطه بان اي ا بليس اي بي الا درنا لا سوم ديال هادو غيتختزلوا هاد الجوج هما اوبوزي وغتعطيني 2 كوس تيتا اي بطبيعه الحال كوس تيتا بليس كوس تيتا هي 2 كوس تيتا دونك هاد لا ريلاسيون اللي عندي هنايا غتولي تيغال 1 sur 4P epsilon 0 K sur R carré et A plus et B قلنا 2 cos θ fois I هي le vecteur هو le champ électrostatique أو le vecteur champ électrostatique créé في le point M. Donc نقدروا بطبيعة الحال نختزلوا جوج من هنا وجوج من هنا اللي بغا ينوتي هادشي ولكن اللي جا الفيديو فهذا الحق ماشي مشكل. دونك هنايا غادي نختزلوا بواحد جوج هنا وغتبقى هنا جوج. الآن كاينه هنا كوس تيتا اذا فين كاينه تيتا بطبيعه الحال باش يبان لكم الا درت هنا لو روبير اللي هو ام اكس اي الا درت اي ا هكا فتيتا اللي كاينه هنا هي ببساطه نفس تيتا اللي كاينه هنا لان هاد لي زونغل هادو هاد الزاويتين متقابلتان براس مفهوم ثم اي بي كاينه هنا اي ا اي بي كاينه هنا دونك اش بغينا نقولوا بان هاد الزاويه هي هاد الزاويه باش نستغلوا كوس تيتا غتساوي لو كوتي ادجاسون المحاذي اللي هو اكس لابسيس ديال هاد البوين هذا في هاد لاكس هذا اكس ديفيزي سير اش سير ار دونك هاد كوس تيتا غيتعوض هنا باكس سير ار. بالنسبه لهاد ار كاري عندي هنا مثلث قائم الزاويه ان تريونغل ريكتونغل عندي هنا زاويه قائمه اذا على حسب سي فيتاغورس هاد اكس كاري الا سميناها لا ديستونس ا بي سميتها دو ا لا ديستونس ا بي نسميها دو ا يعني طول ديال هاد الضلع هذا غتكون هي ا اذا غتكون عندي اكس كاري بليس ا كاري اتيغال ار كاري طول ديال الضلع والاستثنان زائد طول ديال الضلع والاستثنان كيساوي الوتر والاستثنان اذا غتكون عندي او ام اتيغال 1 sur 2 p epsilon 0 k sur r carré
دونك غتكون عندي انا غادي معكم دقه دقه 2 بي ايبسيلون 0 غتكون عندي ك نحولها لنا ك فوا 1 و اكس ياك على 1 سير ار على بيسونس 3 ار كاري فوا ار. دونك دابا الى عندي ار على بيسونس كاري هي هذه فار على بيسونس 3 هي اكس كاري بليس هي ببساطه الخشيبات هي ار كاري فوا ار. اش غتكون ار كاري هو هذا اكس كاري بليس ا كاري و ار اش غيكون له السين ديال هذا اكس كاري بليس ا كاري. هذه كلشي كيعرف من التحضيري انها اكس كاري بليس ا كاري على بيسونس 3 سيغ 2 حيت هذا غيكون اس واحد على جوج حيت الجذر هو اس واحد على جوج هذا يكون اس واحد على جوج هذا يكون اس واحد واحد على جوج زائد واحد هي 3 على جوج. دونك كيكون عندي هنايا باختصار غيكون ك فوا اكس على 2 بي ايبسيلون 0 فوا 1 اكس كاري بليس ا كاري x carré plus a carré à la puissance 3 sur 2 toujours fois i باش يكون عندي باش يكون عندي un vecteur fois i donc هنا fois i هنا toujours tout هادشي fois i donc كنلاحظوا بان هذا لوشون هذا il est porté sur l'axe دي x كنلاحظوا بان هذا لوشون هذا il est porté sur l'axe دي x. كنتمنى انه يكون واضح. لا تنسوا تدعمونا بلايك وصلت باك فاسيل تحييكم وفقكم الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.